ابو حميد، بيسو. شو الاخبار؟ والله رواق، واخيرا اجتمعنا. واخيرا اجتمعنا مجبرين. شايف. بالمبدأ مجبرين جدا. بس كنا عم نلتقي دايما على السوشيال ميديا اكيد. وديجيتالي وعلى زوم وكذا، فحلو اليوم هيك نقعد سوا وندردش. اكيد صرنا مرتين ثلاثه عم نطلع نعمل بث مباشر على السوشيال ميديا. اليوم البث هو انا وياك يعني بمكان واحد كولوكيتد. يا خيي هيك احلى، يعني مثل ما بيقولوا فيس تو فيس. انا بقدر ازركك تزركني اسئله اجوبه الى اخره. بس بالله اللي جايب طقم ما عم بعرف. يعني حابب هيك يكون مميز شوي. مميز، جايبني هيك. انا جاي سمارت كاجوال. طبعا انت بتعرف انه انا علقان بدبي بهيدي الفتره، بس انا من حسن حظي اني قادر اليوم اقعد انا وياك ندردش بموضوع كتير مهم، تمام. الا وهو الاستثمار بسوريا بعد رفع العقوبات. اكيد 100%. بدك دغري نبلش ولا بدك نقول لهم منين بنعرف بعض للجماعه؟ لا، خلي اسرار مخبايه بعدين بالاخير ممكن نحكيها. 100%. رفعوا العقوبات ان شاء الله مبارك ما عملتوا. عم نسمع كومة حكي، ناس عندها نظرة إيجابية وناس عندها نظرة سلبية. ناس لساتها خايفة من هذا الموضوع، خايفة من عدم مواكبة يمكن السرعة اللي رح عم تتطور فيها الأمور بسوريا. وفي ناس عم بتقلك لا، القصة بدها لسه شوية وقت ورواق. شو وضع الاستثمار اليوم؟ هلا بداية قبل ما نحكي على وضع الاستثمار، أنا بدي أحاول أحلل شخصيات الناس بسام. يعني حلوة. مو كل الناس بتحب تتقبل الخطر بنفس الطريقة. يعني أنت في عندك نعمل كلاسيفيكيشن نحن للناس من حيث قابليتهم لاتخاذ المخاطر. في عندك ناس بيقول لك أنا ريسك أفرس، يعني بعيد عن الشر وغني له. أخي ما بدي خلي الناس تفوت تجرب تاكل الضرب بعدين أنا بفوت. هذا له وجهة نظره يعني الفاليد خليني أقول. في ناس تانية هي بيسموها المشكلجية ريسك سيكرز. يعني هدول بيقولوا لك نو ريسك نو ريورد، إذا ما في مخاطرة ما حتاخد الجائزة. وهاي ريسك هاي ريتيرن. هاي ريسك هاي ريتيرن، وما حيكون في كتير منافسة وخليني يكون الفيرست موفر. فهدول جدا متحمسين وحابين انه يفوتوا. in between في عندك الريسك نيوترال اللي بنسميهم، هن بيقول لك انا لا اسعى الى المصادمة ولن ارهرب من المعركة. لما يصير القوانين واضحة، لما تبين الصورة، أنا نازل and I'm willing to take هي الريسك. الثلاثة لهم وجهات النظر. ما فينا الرابعة، ما فينا الفومو اللي حكينا عنهم أنا وياك من فترة. هلا هدول اندر ريسك تيكرز. هدول الفومو هدول تحت الريسك سيكرز. ريسك سيكرز هدول دائما بقول لك انا عندي الفير اوف ميسينج اوت. اكيد في فرص كثيره، اذا ما كنت موجود يمكن يروح علي كثير شغلات. صحيح. فانا بدي تكون خطوتي هونيك. الفكره الاساسيه اليوم بسام انه رفع العقوبات صار بسرعه يعني جنونيه خلينا نقول. صحيح. يعني نحن متوقعين انه ايفنتشولي الحمد لله او ان شاء الله رح ترتفع العقوبات، بس صارت بسرعة كبيرة. وبعدين الخطوات التنفيذية بطئت. وهذا الشيء اللي عم يكون صراحة عم يصير عنا بالبلد، انه انت بتصير شغلة كتير ايجابية، بترتفع الاكسبكتيشن كتير لفوق. صحيح. بعدين الاجرائيات بتبطأ، فانت العالم يعني من ضمن الحماس بيخف حماسة. بيخف، بينطفى الحماس اللي عنده. صحيح. وبالتالي بتبلش الديبيتس اللي عم يصير. شو اللي عم يصير؟ هل فعلا حيكون في فرص استثمارية ولا لا؟ أنا من وجهة نظري أنه المنحنى تصاعدي ups and downs، ولكن نحن as long as عم نطلع لفوق gradually طالعين لفوق. فأنا عم أقول يا جماعة الخير خلينا إيجابيين، والبلد بلدنا وبدنا نستثمر. ليك اليوم ونحن عم نصور هيدي الحلقة قريت انه حاكم مصرف سوريا اليوم عبد القادر حصرية، الاستاذ عبد القادر حصرية مع افضل الالقاب، عمل اول عملية سويفت، ربط السويفت وعمل اول عملية تحويل مصرفي على نظام السويفت اليوم بسوريا بعد وقفة 12-13 سنة. 100% بين بنك سوري وبنك إيطالي اي ثينك. اليوم هذا الجراجولي اللي عم تحكي عليه. يعني نحن اليوم انت طبعا كل العالم تعرف الظروف اللي هلا عم بتمر، يعني الحرب اللي صايرة، والحمد يعني ما بعرف الحمد لله انه نحن لأول مرة مراقبين، لأول مرة مترقبين ومراقبين. تمام. ألف الحمد لله، الله يحمي سوريا ويحمي كل السوريين يا سيدي، ويحمي كل المدنيين بكل مكان. آمين. مو بس السوريين. آمين. ويهدي النفوس. نحن ما بنحب الحروب أبدا. أكتر حدا مبسوط مين؟
مين؟ مطار دمشق ومطار حلب. اول مره بيكون. اول مره ما حدا بيلتكش فيهم. اول مره بيضلوا امورهم تمام وما حدا. بالعكس بنقول ان شاء الله مثل ما قلت الله يحمي كل المدنيين. نحن اليوم لا عم نتشفى ولا شيء، ولكن هي لاول مره كسوريين نحن بنكون برا معادله اي ضرب عم بتصير. هيدا اليوم المشكله اللي صايره اكيد مأثره. يعني اوكي رفعت العقوبات طار عقلنا نحن مبسوطين كذا، اجت هيدا الهزه اللي مأثره اليوم على كل المنطقه، على كل اللوفونت، على كل بلاد الشام بشكل عام عم بتأثر. هل هذا الشيء بيزعزع رأي المستثمرين أو خلينا نقول همتهم إنه ينزلوا على سوريا؟ هلا ليك هو عامل هو مو العامل الأساسي. يعني هو قبل ما تبلش الحرب المستثمر ما نزل لسه على سوريا بشكل أساسي، يعني حلو. بشكل كبير. حلو. بس الحرب اللي صارت هي بطأت الموضوع بشكل أكبر. بس صراحة أنا ما فيني حط الشماعة يلي هي واقفة بوش الأمور. اليوم أخي المال يحب الأمان. واو تمام. حلوة يعني حلوة. اليوم إذا ما في منطقة آمنة فالمال جبان، رأس المال رأس المال جبان، بنسمعها كتير. رأس المال جبان، وبالتالي في عملية ترقب كيف ماشي الأمور أمنيا، كيف الوضع. لما بنحكي أمنيا هو الأمن السياسي، الأمن الاقتصادي، الأمن الحياتي يوميا. صحيح. العلاقات الدولية والدبلوماسية كيف ماشية. ففي عملية ترقب للموضوع. في عنا يعني بشكل عام مثل ما قلت لك نحن طالعين صعودا، بس كل فترة وفترة عم نسمع رجة معينة. صحيح. عم تخلي الناس تضرب الفرامات. هوبفلي يعني بنتأمل انه هذا الموضوع يعني بشكل تدريجي نتجاوزه ويكون في عنا الأمان الذي يستجلب رأس المال. النقطة الثانية من المال قاطعك، موضوع رأس المال جبان مو دايما. تعرف أنا دائما عندي مثال بطرحه اللي هو نجيب ساويرس، نجيب وأخوه. نجيب هو أكتر بزنس مان ريسك تيكر، ريسك سيكر، حتى مو تيكر، ريسك سيكر بشكل غريب. زلمة قرر بعد سقوط بغداد و2003 وسقوط النظام ببغداد يدخل يعمل تيليكوم بوقت كانت الحرب الطائفية على أوجها، وما كان في أي أرضية استثمار بحياته. طبعا فات عمل بزنس وربح منه كتير وباعه، وأخذت البزنس تبعيته شركة زين بعدين الكويتية وعمل منها كومة مصاري. كان موجود بأفغانستان بعز دين مش مشاكل أفغانستان. طلع عمل تيليكوم بإيطاليا بروما تحديدا اسمه ويند، بظل هزة اقتصادية غريبة كانت وقتها. بتلاقيه على فكرة نجيب ساويرس هو أول حدا دخل التليكوم على سوريا. يعني هو كانت الرخصة معه ومع نادر ألعي، لا مع سيرياتيل كانت له لنادر ألعي. بالبداية كانت أوراسكوم سيرياتيل، ما كانت سيرياتيل، كانت أوراسكوم سيرياتيل. وهذا الزلمة كان عم بيفوت على هيدي الأسواق الناشئة emerging economics أو emerging markets. اليوم عم نحكي خصوصي بعد السقوط، تلاقي برواندا موجود، تلاقي بنيجيريا موجود. في عن جد رؤوس أموال. هل نحن بحاجة إنه نكون مثله؟ يعني هل بدنا شوية حماس؟ مو كلنا يعني يطلع لنا واحد سوري لك اليوم رجل مثل نجيب ساويرس ما شاء الله إمبراطورية من المال. صحيح. لما بفوت بمخاطرة معينة، هي مثل أنت لما بتفوت بمخاطرة تبع أنك تستثمر لك تشتري لك شي براند غالي، تشتري لك شي براند غالي أو تحط لك شوية أسهم ب5,000 درهم. يعني شكرا أنا بقدر شعورك اتجاهي وقديشك بتعرف حجمي المالي. لا بالعكس يعني فهو كإنسان أول شيء عنده خبرة. يعني هو دخل أول مخاطرة تعلم منها، يمكن أكل ضرب، دخل تاني مخاطرة تعلم منها أكتر، وبالتالي صار هو عنده الخبرة بالدخول إلى حقول الألغام. ولكن هل كل المستثمرين مثله؟ في عدد محدود، مو عدد كتير كبير. هل كل القطاعات مثله؟ يعني هو قطاع التليكوم يعني حتى لو في حروب العالم تتواصل مع بعضها. يمكن وقت الحروب العالم تتواصل أكثر مع بعضها. صحيح. لأنه هي عادة ببيوتها ما عم تقدر تطلع، فبحاجة أنه تحكي، تعمل كولز، تتفرج على تلفزيونات. لا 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 لا. فالقطاع تبعه شوي مختلف. خلينا نرجع للسياق السوري. رفع العقوبات هو أمر إيجابي جدا، ولكن هو بحاجة إلى خطوات تنفيذية على أرض الواقع. أول خطوة من هاي الخطوات هي الحرية التدفق المالي in and out. يعني أنا إذا أنا مستثمر أجنبي بدي أنزل وأدخل على البلد وأعمل استثمار، طب المبلغ اللي بدي أدخله على البلد شلون بدي أدخله؟ بدي أحمله معي بالشناتي؟ لا، لازم يكون قادر إنه حوله من
حسابي البنكي في الإمارات، في السعودية، في إيطاليا، wherever، إلى حسابي البنكي الموجود في الدولة. صحيح. طب هذا لليوم غير متاح. تمام. طب بيقولوا لك إنه ارتفعت العقوبات. اليوم طلع أول سويفت بين بنك سوري ويمكن بنك إيطالي، أنا مالي متأكد. يس. ولكن البنوك لسه خايفة. يعني رغم إنه ارتفعت العقوبات بكتير من البنوك، أنا يعني بسأل يعني عندي موظفين شغالين فيهم، صحيح. بيقولوا لك أخي نحن ما بدنا نكون أول من يتعامل. يا الله على هالكلمة، شو يعني مأزية. خلي حدا بنك يروح يشتغل ويجرب إذا مشيت أموره إحنا فورا حتلاقينا بعد منه. فمو كل البنوك، رغم أنه ما عاد في عقوبات، مو كل البنوك يعني عندها الحافز أنه تدخل للسوق السوري فورا. في عالم كميكازي بيقول لك أوكي أنا بفوت، في عالم تانية بتقول لك لا نحن بدنا نراقب الوضع. لبناء الثقة يفوت أول بنك، تاني بنك، تكون العمليات ماشية، الكومبلاينس ماشي بشكل جيد، الأمريكي رضيان ما عم يعمل أي، ما هي هون المشكلة. أنت اليوم تسأل كل البنوك حتى اليوم بالعراق. يعني أنا المشكلة إنه الأصدقاء اللي هنيك هن مدراء 4 بنوك موجودة بالعراق، 3 لبنانية أو أردني، 2 لبنانية وعراقي. عم نحكي على البنوك اللي موجودة إنه شباب رفعت العقوبات، فيني حول لحسابي؟ لا والله. ليه لا والله؟ لا يعني نحن بدنا نطول بالنا شوي، نحن بدنا نشوف شو العالم رح تعمل. طب بلكي رجع الأمريكي وقال لي أنت بهذا الوقت محول كذا كذا، بلكي غير رأيه، بلكي هي البلكي بتوتر المستثمرين. يعني المفروض أنه هي مسألة وقت. اليوم لما عم تتواصل مع المسؤولين في المصرف المركزي بوزارة المالية يعملوا لك أنه يعني من أسبوعين 3 أسابيع حيفتح نظام السويفت على مصراعينه. ممتاز. حيدخلوا مجموعة من البنوك اللي هن خليني أقول انتحاريين كميكازي ياخدوا الانيشيتيف. وانس الأمور مشيت بشكل جيد حيدخلوا باقي البنوك، وبالتالي المستثمر صار عنده أول ريكويرمنت صارت فاليد، يعني صارت متاحة. أنا اليوم فلوسي اللي بدي استثمر فيهم في طريقة قانونية أني يدخلهم على البلد، وأرباحي اللي طلعتهم داخل البلد في طريقة قانونية أني يسحبهم لبرا. وهذا يعني ABC لازم يكون موجود. طيب هاي النقطة الأولى. هلأ النقطة الثانية بسام أنه اليوم سوريا هي بلد بحاجة لكل شيء. يعني كانت محرومة من كل شيء، اتدمرت، وبالتالي هي بحاجة إلى كل شيء. وأنا بعرف علم اليقين أنه كل الوكالات الأجنبية مفتحة عيونها وعم تراقب وناطرة وعم تعمل سكرينينج مين الوكيل اللي بده يكون عم يمثلنا بالبلد. تمام. فهاي فرصة وتشالنج. فرصة أنه أنت في عندك استثمار أجنبي هيدخل. صحيح. يعني عندك شركات أجنبية عم تحاول تدخل شغلات ما كانت موجودة. هي تشالنج للمصنعين المحليين اللي هن صار لهم 13 سنة بظروف جدا صعبة، وهلأ يا غافل لك الله لقوا أنه في عندهم منافسين داخلين لحتى ينافسوهم بكواليتي أعلى، بأسعار أرخص، بتكنولوجي أفضل. هل أسعار أرخص عن جد؟ بكتير من القطاعات بس الأسعار أرخص. ليش؟ لأنه أنت اليوم يا أخي البلد مدمرة، فأنا المصنع عندي ما عنده كهرباء، وبالتالي بحاجة يستخدم الفيول والمازوت اللي هي أسعارها غالية. صحيح. آلاته كتير قديمة، الماشينريز اللي عنده هي تكنولوجي قديمة، ما كان عم يقدر يعمل لها صيانة، عم يقدر يرقعها ترقيع، وبالتالي ما عم يقدر ينتج بنفس الكفاءة الإنتاجية اللي برا عم يقدروا ينتجوا فيها. والرو ماتيريال اللي اوريدي منشريه من قبل بأسعار جدا عالية، الريتيرن اون انفستمنت تبعها عم بيكون جدا صعب. الكواليتي كمان، يعني انت اليوم لانه انت كنت ما قادر تشتري رو ماتيريال الا من مصادر محدودة جدا، ما عم تقدر تنافس بالكواليتي. القوانين الضريبية اللي كانت قديمة، الأتاوات، الغرامات، المكتب الأمني، المكتب السري يلي كانوا مرهقين هدول العالم ماديا. صحيح. اليوم المصنع المحلي يعني أنا متعاطف معه لأنه وضعه صعب. صبر. تجربتكم شخصية أنتوا اليوم كعائلة، أنتوا اليوم عندكم قطاع صناعي كبيت البرغلي، عندكم قطاع صناعي اليوم بسوريا، وانتم من الناس اللي ضليتوا بالفترة الماضية كلياتها وعانيتوا بعتقد من كونكم مصنع محلي. أنا اليوم إذا رح يدخل
براندز أجنبية وبكثرة، هل أنت تشعر اليوم بالخوف كمصنع محلي؟ ليك أخي نحن بيت البرغلي ما بنخاف إلا من الله. منيحة عشان ما تقول لي أنا منيحة تشعر يا أخي بالخوف على الماركت، على الماركت شير تبعك على السوق. ميادني نحن بس من برا السور عدم مؤاخذة، نحن إيمارية ما عليك ميادني. هل أشعر بالخوف؟ يعني أنا بشعر بالتهديد. حلو. يعني ليك خلال 14 سنة كان المبدأ عنا أنه نحن هذا الماركت تبعنا ما بدنا نطلع منه، وبكل صعوباته بدنا نضل موجودين لحتى نضل عم نخدم، ولو انه صغرت الكيكه، صغرت الماركت، حجم السوق كان كتير صغير، بس انا كنت بدي ضل موجود. تمام. ضليت عم لبي السوق. هلا خلال الفتره الماضيه ضليت عم لبي السوق بفضل من رب العالمين. يعني اخذنا حصه سوقيه جيده. الدهانه بيحبوا البراند تبعنا طبعا. مشان نوضح للي عم يسمعونا، هو براند دهان. احنا عم نحكي على براند دهان. براند دهان. الشغل كان يعني نوعا ما بأفضل ما يمكن. فخلال 13-14 سنة العجلة كانت عم تدور. أرباح مهولة؟ ما في أرباح مهولة. صحيح. بس إنه كنا متأملين إنه يعني بس رب العالمين يفرجها وحيكون في إعادة أعمار، حيتوسع السوق وحنكون نحن موجودين وما حنكون منقطعين عن السوق. هلأ اليوم هل أنا سعريا قادر نافس الأجنبي؟ هل أنا بالكواليتي الموجودة عندي قادر نافس الأجنبي؟ هل أنا بالماشينريز اللي عندي قادر نافس الأجنبي؟ أسئلة محقة تحتاج إلى حلول جريئة، تحتاج إلى رشاقة، تحتاج إلى أنه ما نحط راسنا بالرمل ونقول الأمور سليمة والدهانة بيحبونا. لا، في عنا ادفانتج انه في عنا يعني براند اويرنس بالماركت، بس ما حنعتمد عليها. وان شاء الله في حلول لازم تكون يعني هي حلول من المستثمر نفسه ضمن ملاءته المادية، يحاول يحسن. حلول من الدولة لحتى تقدر تحمي المصنع المحلي ولو جزئيا من المنافسة، أو تقدم له يعني تمويل معين، دعم معين لحتى يقدر يطور من الكفاءة الإنتاجية اللي عنده. وحلول خارجية اللي هي الشراكات مع المستثمرين الخارجيين. شراكات مع المستثمرين الخارجيين هيدا مهمة جدا، لأنه أنا اليوم كمستثمر خارجي ما بعتقد اليوم رح ينقل خط إنتاجه فورا على سوريا. يعني بالبداية اليوم، وعم بسمع كتير بحكم أنا عايش بالعراق، بحكم العلاقات اللي موجودة مع أكثر من رجال أعمال موجودين هناك، ما رح ينقلوا اليوم معاملون. هن اليوم رح يفتحوا خط توزيع. هذا الخط التوزيع رح يجسوا فيه نبض السوق. أنا اليوم لما بدي أنزل، دور الدولة يمكن أنت اللي ذكرته إن ما تعطيه بريفيليج أكتر مني، صح؟ هلأ ليك أو تدعمني. اليوم ليك أنا ما بدي أحمل الدولة عبء أكبر من حجمها صراحة. صح. نحن لساتنا هلأ عم نقوم. الدولة لساتها هلأ عم تقوم، فالمفروض الدولة تدعمني، بس الدولة ما معها فلوس. فمن وين بدها تدعمني؟ تدعمني كهرباء، تدعمني فيول، تدعمني تريحني من هذا البارت، بلكي لا أقدر نافس. نتأمل. بس أنت هلأ اليوم برأيك إنه الدولة قادرة تدعم كهرباء سوفار؟ هلا لا، بس إن شاء الله بهمة الشباب كمان سنة، إن شاء الله خلال سنة. بس من هون لسنة شو بده يصير؟ دولة ما حتقدر تدعمني. يحطوا واجيت انت اليوم تحط ضرائب على المستثمر الاجنبي، فانت اليوم عم بتخفف دخول المستثمر الاجنبي. فهي ديليما. هي ما رح نخلص. هي ديليما. بس نقطة الانطلاق يعني الدولة لازم تعمل البالانس، لازم يعني تسدد وتقارب. اليوم بتخيل هذا الملف عند وزارة الاقتصاد والصناعة. صحيح. سيد الوزير نضال الشعار والطاقم يلي معه إن شاء الله بيكونوا عم يشتغلوا على الموضوع بحكمة عالية. صديقك صار مستشار كمان، أستاذ أسامة. بعتقد تسمى مستشار أول امبارح كمان. مجموعة المستشارين بصراحة اللي مع الأستاذ نضال بيرفع فيهم الراس يعني طبعا. مبشرين. الوضع مبشر، بس المهمة ما سهلة. تعرف ليش عم بذكر أسماء؟ يمكن اللي رح يسمعونا اليوم عم بيقولوا هدول عم بيبيعوا وطنية، يعني عم بيجيبوا هيك بس عم يحكوا كرمال بلدهم. يا جماعة، في سيفيات اليوم موجودة بوزارة الاقتصاد. نعم. مع احترامي للجميع، بس في سيفيز مستشارين اليوم موجودين. انتوا فوتوا دوروا عليها، فوتوا قروا بلينكد ان، فوتوا اعملوا سيرش، جوجل ذم، شوفوا مقابلاتهم لتعرفوا
يعني العقول اللي عم بتجرب تو ريجوليت مثل ما بيقولوا او تكتب هالتشريعات اللي لها علاقه بالاقتصاد السوري، كرمال تتحمسوا اكثر انه عن جد اليوم يمكن النظرة المأخوذة عن البلد من قبل هي تابو، الحمد لله إن شاء الله انكسر، بس نحن اليوم عم تتغير هيدا النظرة بوجود مستشارين عن جد تقال، أسماء تقيلة. ايه وهون ما بدي اهمل، بس نحن عم نحكي على المستشارين اللي اجوا من برات سوريا، كمان ما بدنا نهمل انه في خبرات داخل سوريا. يعني انا اليوم هيدي another dilemma هلا بدك تورطنا فينا. لا يعني انا ما بدي اقول بس انه انا اليوم انا بعرف الاستاذ اسامه القاضي ولا سمع بضربه ولا تحياتنا لهم، ولا الاستاذ الديروان اللي هن اجوا من الخارج. لا هن كتير مناح، بس هن كمان لازم يحطوا ايدهم بايدهم مع العالم، يضلوا في الداخل فهمانين السياق السوري، ويكون في عنا هذا التكامل مع بعض البعض. لهيك انا عمول بدنا التوازنات. يعني انت اليوم اللي جاي من الخارج فورا بيفوت بيقول لك انا بدي حريه ماليه، لانه هو متعود على دبي والحريه متعود بس اللي قاعد جوا ضايق الضرب بيقول لك لا يعني احنا بدنا حريه ماليه، بس يعني نطول بالنا بطريقه تدريجيه. الحوار بيناتهم ممكن يوصلنا للقاء، لنقطه لقاء نمشي فيها. وبصراحه نحن اليوم مرحله يعني بدنا نجرب، وبده يكون في عندنا continuous improvement. يعني نحن اليوم نحاول نطلع سوليوشن، اشتغل فبها ونعمة، ما اشتغل يعني وين الجابس اللي فيه نحاول نصلحه، ونحاول نمشي على تطوير هذا الموضوع. ولكن عودة للمستثمر الأجنبي، أوكي، أنت افترضت أنه أنا اليوم عم جيب المستثمر يلي هو بالدومين تبعي، بالاندستري تبعي. يعني أنا اليوم مثلا كشركة منظفات، في شركة منظفات خارج سوريا حتحاول تنزل على سوريا وتنافسني. طيب ليش أنا ما أكون كشركة منظفات بسوريا في حال ما قدرت أخذ قرض حكومي، أو ما قدرت أخذ تسهيلات حكومية، أو أنا ما عندي تمويل ذاتي، ما أبحث عن رأس المال العربي أو الخليجي أو حتى السوري المغترب يلي موجود في الخارج وعم يدور على انفستمنت، وهو مو من ضمن القطاع هاد، بس هو عم يدور على good opportunity. خليتني اتنهد. ايه كمل تمام. كمل رح اجيك بغير قصة. رح نلعب هلا باد كاب جود كاب. انا عندي النو هاو، انا عندي المعرفة بالصناعة، عندي فهم السوق واحتياجاته، أنا عندي شبكة التوزيع. ولكن أنا اليوم يعني لحتى أقدر نافس الشركات الأجنبية الداخلية لازم أعمل لهم تحديث، بس ما عندي الكاش اللازم. طب هذا الزلمة عنده الكاش اللازم، بس ما عنده، لا عنده المعرفة، ولا عنده شركة التوزيع، ولا عنده المعرفة بالسياق السوري. فخلينا let's join the efforts، نحطها مع بعض، يدخل معنا كشراكة ونحاول نعمل أبديت. قد يكون واحد من الحلول، أنا ما عم هو الحل الأمثل، بس هو واحد من الحلول. هلا هون بيجيك المنتاليتي اللي بتقلك يلي له شريك له معلم، ونحن ما بنحب المعلم. صراحة ما بنحب المعلم، بس ليك للشريك أحسن من منافس يضربني بالضربة القاضية. خليني أقول لك شغلة، شو أكبر مشكلة اليوم بتواجه الصناعة التركية أو الصناعات التركية؟ هي عدم قدرتهم لمخاطبة الماركتس اللي حواليهم. كتير اليوم تعرضت لمواقف لما كنت روح بدي جيب بضاعة من تركيا أو اشتري بروموشنال ايتمز أو بدي أعمل برودكشن أو أي شيء، المعمل إمكانات هائلة نعم ضمن تركيا. هي تركيا كتير كبيرة يعني، بس أنا اللي عم أقوله أنا لو بكون محله بغرق العراق، بغرق سوريا، بغرق لبنان، ببعد دبي، ما they don't know how to communicate برات هالباوندريز تبعيتهم، برات حدودهم. رح أخذك لهذا المثال وأسقطه على سوريا. بزنس، فاميلي بزنس، ما شاء الله عليكم أنتوا الشباب ومثقفين ومتعلمين وكذا، وأكيد قدرانين اليوم تتواصلوا وتدوروا على شركات برا والشركة. مين بده يدرب رؤوس الأموال اللي ضلت بسوريا، اللي هن اليوم كانوا بالفترة الماضية يا دوبو عم يأمن فيول وعم يشوفوا موضوع الكهرباء وبده كذا إلى آخره، كيف بده يبلش يراسل؟ هي موضوع الكورسبوندنس مع مستثمرين خارجيين، تدعيته لأفيليشن ولا لكولابوريشن ولا لميرج ولا لأكوزيشن ولا كيف ما بدكم تسموها بالبزنس. يا خي هيدا الحالة علم. أنا اليوم بدي يا حدا يجي يساعدني، اللي مرحبا حبيبي، أنا اليوم بدي دور على شريك برا، تعال ساعدني لاقي شريك، تجهز له بورتفوليو وشي وتبلش تحكي. أما هاليوم نحن قادرين
قديش نسبتهم اليوم قادرين يعملوا هيدا القصه هلا اللي بده بسوريا؟ يدور على حدا غريب ويأمن له ويقول له اعمل لي هاي الدراسه صراحه حقول لك انه هن قلال. بس كمان بسام ليك في كتير من الشركات اللي هي موجوده. هي عم نعطي على الكاميرا عم نعطي فكره لجماعه الريسيرش وجماعه الايجنسيز. هيدا اتس بزنس ايديا مش تخلوها ببالكم، وفي لنا شير تماما. الايبان حنحطه على السكرين شوي ثاني. نقبل التحويلات. تمام. فتحوا السويفت. هلا ليك في كتير من الشركات اللي هي شركات عائليه وظلت قائمه بالبلد. صحيح. اولادها طلعوا ودرسوا برا. صحيح. وبسبب الظروف يمكن يشتغلوا بشركات برا. صار عندهم اكسبوجر اعلى. انا بدعو هاي الشركات انه تعطي اولادها ثقه وتسمع منهم وتكون منفتحه لافكارهم الجديده، رغم انه هن حيحسوا حالهم انه هاي الافكار جديده علينا، ولكن هي افكار برا متوفره. فممكن انت اليوم يعني يكون الجنريشن الثاني يلي طلع ودرس برا وشاف وكان عنده اكسبوجر خلال آخر 15 سنة يكون المفتاح للمنتاليتي بهي الشركات العائلية. ممكن مثل ما حكينا أنه أنت تأمن تجيب كونسلتنت. أنت عندك وجع. هي وين المشكلة بسام؟ أول خطوات حل المشكلة الاعتراف بوجودها. صحيح. أنا اليوم ما فيني حط راسي بالرمل أقول المنافسة الأجنبية ما حضرني. اللي حضرني هي تهديد. صحيح. طيب شو حأعمل؟ في عندك عالم بتقول لك لا تموت حتى يجيك الموت. هيدا بلعبة التريكس. هي بالبزنس ما بتزبط. حياكل الطوشة ويفرش بعدين. هلا يمكن تجي ظروف خارجية، لأنه يعني بتعرف الدنيا دوارة. صحيح. يمكن تجي ظروف خارجية وتزبط معه، بس يعني أنت ما بدك تعتمد على الطفرات. أنت اليوم في تهديد جاي، بدك تحط حواجز دفاعية. صحيح. لحتى تكون مستعد لهذا التهديد. قادر تعملها لحالك اعملها لحالك، مالك قادر تعملها لحالك أنت بحاجة إلى مجموعة من المستشارين يقدموا لك، يدرسوا لك الحالة تبعك، يقدموا لك الريكومنديشن ويقولوا لك شو ممكن تساوي وفق المتاح اللي عندك. 100%. موضوع الجنريشنز اللي هي موجودة برا، يمكن هيدا دعوة كمان مو ضروري. انسوا موضوع الفاميلي بزنس إذا أنا أهلي عندهم ولا لا. أنا اليوم كحدا موجود برا وقدرت تشوف opportunity قادر ساعد فيها اليوم مستثمر موجود جوا، خليني أنا تو initiate. ليه لا؟ أنا اليوم بعرف بيت البرغلي عندهم معمل دهانات، وأنا اليوم في برودكت أو في براند معين، معمل كتير كبير اليوم موجود بدولة من هيدا الدول، وحابين اليوم عندهم الويل تو اكسباند ويروحوا ويدخلوا على السوق. أنا ليش ما بجمع راسين بالحلال بما معناه بالبزنس؟ طبعا أكيد 100%. وأنا أكون اليوم عراب لهيدا العلاقة بدون ما أنا، إذا طبعا أنا بكون فهمان البزنس وعرفان أنا شو عم بعمل. يعني هل أنت اليوم بتشجع السوريين الموجودين بالخارج يبلشوا يفكروا بهذا الموضوع، يفتحوا هن الابواب للي موجودين جوا واللي مو قدرانين؟ ليك بسام، انا من فتره كنت عم بحكي مع البارتنر تبعي عمر حلبي حبيبنا جارنا تحيه وانس خيطو. كنا عم نحكي على فكره انه ليش ما يكون في عنا هب يلي هو يجمع بين المستثمرين اللي عندهم كاش حابين يستثمروا بسوريا وبين رواد الأعمال أو الشركات اللي موجودة بسوريا اللي بحاجة للاستثمار. هيدي فكرة تانية بس مسجلة كمان ومحمية، بس من عشان معلوماتكم يعني. تمام. فهذا الهاب أنت اليوم أنت أي حدا عنده فكرة، إما على current business بده يعمل له upgrade، أو على ستارت اب جديدة لحاجة جديدة موجودة بسوريا بس هو يفتقد التمويل، ممكن يرفع الدراسة تبعه على هذا الهب وفق كرايتيريا معينة. وهذا الهب نفسه بيكون accessible للمستثمرين بدولة الإمارات ولا بالسعودية ولا بأي مكان معين. بيفوت بيشوف شو في قطاعات معينة هو وين بيحب يستثمر، بيشوف الفكرة بالجايد لاينز بالفريمورك الأساسي. إذا في انترست أنت بتدخل بالنص بقى وبتوفق بين هدول الطرفين وبتتأكد أن الأمور ماشية على التراك. الفكرة حلوة. It's an innovation sandbox عظيم جدا، بس معقدة. إنه أنت اليوم regulations معقدة ولا أنت حتكون الطرف الضامن، لأنه أنت اللي عم تجمع بين الطرفين، فأنت بدك حقوق الطرفين. يعني شو الفيريفيكيشن إنه هذا الكلام المقدم هو كلام واقعي ومدروس. تمام، يعني مين ما بده بيحكي شو ما بده. صح.
كرائد اعمال. صح. والطرف الثاني كمان مين بيضمن انه هو فعلا يعمل اللايبيليتيز تبعه؟ بس هي بذرة يبنى عليها، وهي يعني انا بشوفها هي حاجة ملحة، يعني رغم كل العقبات ممكن انه تتنفذ بطريقة جدية. خلينا شوي نحكي بمجالات اللي اليوم ممكن المستثمر الأجنبي يفكر فيها انه يدخل على سوريا. واضحة مثل عين الشمس، بس يمكن بالإعادة إفادة، ويمكن نوضح ونحكي على تفاصيل معينة في ناس مو فاكرين فيها. فيك ترتبون حسب الأهمية. طيب هلا انت مثل ما عم تعرف بسام، اليوم البلد يعني مقبله على مرحله اعاده اعمار. صحيح. تمام. البلد صحيح. مدمره كليا. صحيح. اي حدا بيدخل على الانترنت بيحاول يشوف تصوير جوي للبلد، يعني مناطق كلها على الارض، وبالتالي انت في عندك كومباوندات حتطلع. كل ما يلزم هي الكومباوندات من مواد اوليه مواد اعمار. مواد اعمار دغري. تمام. بلش من اكبر شغله اللي هو السمنت كلينكرز لتوصلوا للالمنيوم والخشب يعني والبراغي يعني عليك هي كلها هي فرصة، وهي يعني الاحتياجات جدا كبيرة. قسم منها حيتم تلبيته محلي، ولكن قسم منها لازم يجي من برا. فأي حدا بهذا المجال يعني حيكون في له opportunity. وما عم نحكي عن مشروع واثنين وثلاثة. لا للأسف وبقلب وتملؤه الغصة، نحن عم نحكي على مدن تماما محية رح يتم إعادة أعمارها بأرقام مرعبة hundreds of billions of dollars. تمام. نسأل الله أنه يبدأ الموضوع بشكل سريع. هلأ النقطة الثانية، أنت بسام عندك الكثير من السوريين المغتربين يلي هن ماشيين بموجة الهجرة العكسية. صحيح. تمام. صحيح. هدول المغتربين يعني عندهم حاجات أساسية. يعني مثلا اليوم مدارس، ما في مدارس، مشكلة كتير كبيرة. ما في انترنت. يعني أكثر العالم عم تدور على مدارس لأطفالها. طيب بدنا مدارس انترناشنال، مين قادر يروح ياخد لايسنس من مدرسة انترناشنال ويجي يفتحها؟ جامعات بإضافية. الكاباسيتي اللي عنا غير كافية، وبالتالي أنت عندك القطاع التعليمي فيه عجز كتير كبير. فأنت اليوم ليش ما تستثمر بالقطاع التعليمي؟ ناهيك على عدد الطلاب اللي رح يجوك من برا بالهجرة العكسية، ولكن in different backgrounds. يعني اللي رح يجي من تركيا نظام التعليم الخاص بتركيا، اللي رح يجي من لبنان نظام التعليم الفرنسي، اللي رح يجي من الأردن أو من العراق شويفات أو إنجليزي based on APs. فهيدا اليوم هالتشالنج الكبيرة عند وزارة التعليم بصراحة مرعبة جدا. وهيدا it's an opportunity أنا شخصيا بعرف باسم كتير كبير بمجال المدارس صار موجود بسوريا اليوم، ورح جاهزين يستثمروا فورا، والجماعة عم يحكوا ب20 مدرسة بالمبدأ إن شاء الله. وأكيد هذا اليوم طريق هدول كاميكازي، وأكيد الطريق رح يكون مفتوح لغير انترناشنال سكولز لتكون موجودة كمان. كمان هذا الموضوع قطاع التعليم جدا مهم. يعني قطاع مثل ما حكينا قطاع التعليم، القطاع الصحي يا أخي اليوم في عندك عجز بالقطاع الصحي، مشافي، أطباء. للأسف خلال سنوات الحرب كان في عنا هجرة للكفاءات بشكل كتير كبير برات البلد، خصوصي لألمانيا. فأنت اليوم البلد فضيت من الأطباء. طب هدول الأطباء بدهم يرجعوا يشتغلوا، وين بدهم يرجعوا يشتغلوا؟ كلاته عم يفكر بمشافي، بميديكال سنترز. والحاجة كتير كبيرة يعني. ليك بتفكر كل القطاعات، يعني كل القطاعات بسام البلد معدمة فيها. فأنت الفرص موجودة، نيمت هتلاقي الفرصة فورا. بتعرف في قطاع وفي سب قطاع. يعني أنت ذكرت موضوع التعليم. طيب شو بيلحقوا التعليم؟ بيلحقوا طباعة، مطابع، قرطاسية، لوجيستكس، نقليات. يعني شوف القطاع بالأمبريلا الكبيرة في دومينز، في سب دومينز تحتهم. It's an opportunity guys. يعني نحن اليوم عم نحكي على شيء مرعب. يعني انت قطاع الكونستراكشن هو مو بس اللي بيعمر، هو اللي رح يجيب له الغراض ليعمر، وهو اللي رح يجيب له العمال لتاخذ الغراض لتعمر، وهو اللي رح يأمن له المعدات، ورح يأمن له. شوفوا قديش في سب دومينز تحتها. فاليو تشين من البداية، فاليو تشين 100% من النهاية للبداية. طيب عندك قطاعات كتير تانية بسام. عندك قطاع جدا مهم اليوم، الحب اللي عم نشوفه من أهلنا في دول الخليج العربي حب يعني مو طبيعي. يعني أنا اليوم يوم رفعوا العقوبات على عن سوريا، أنا كنت في الرياض، العالم عم يعني بتذكر. كل العالم عم تعبطني. طيب
اليوم أغلب من أعرفهم إن كان في الإمارات العربية المتحدة ولا في المملكة العربية السعودية أو أهلنا العرب بأغلب الأماكن بيقولوا لنا نحن عندنا ذكريات كتير حلوة بسوريا. نحن بابا ما كان ينزلنا بالصيف بالصيفية. إلا على سوريا، بيعرفوا حالية، بيعرفوا جرجانية، بيعرفوا كسب. ما لنا مصدقين إمتى نرجع وتكون الوضع آمن وناخذ لنا قطعة أرض، نعمل فيلا، أحلى طبيعة، أحلى كذا. طب هدول كمان هذا القطاع السياحي كتير مهم. واو. هذا قطاع سياحي جدا مهم، مو بس سياحي، هو قطاع سياحي، قطاع عمراني كمان. انت بدك تبني الانفراستراكشر. اليوم جرب تنزل على سوريا ما في غرف فندقية، والاسعار هبله شوي يعني بس يعني ايه فولي بوكت. يعني فندق من دون ذكر اسماء بالليله $600 $600 شو انا وين قاعد يعني. اتلانتس دبي هو يعني عفوا هو 4 نجوم بمعايير الموزمبيق. فبدك انفراستراكشر جدا مهمه. ليك حكيت على القطاع العمراني، حكيت على قطاع التعليم، حكيت على القطاع الصحي، وحكيت على قطاع السياحة. هدول كلهم أساسهم القطاع البشري. نعم. شو نعم؟ القطاع البشري هلا لك القطاع اللي ضلوا جوا ولا اللي طلعوا لبرا؟ سيدي يلا خلينا نفتح لك ديليما ما تخلص. لا القطاع البشري هو الكومبينيشن، هو كل السوريين، يعني إن كانوا داخل البلد ولا إن كانوا خارج البلد، هن رأس مالنا البشري، هن الحيوية اللي بدها ترفع البلد وتخليها تمشي لقدام. هذا القطاع البشري لازم اليوم يعني يفتح عيونه، مثل ما حكينا على المصنعين إنه لازم تفتح عيونه، القطاع البشري لازم يفتح عيونه. شركات كبيرة جاية وداخلة على البلد وحيكونوا بحاجة لتوظيف مجموعة من الكفاءات. كل ما رفعت المستوى تبعك علميا، كل ما كان عندك الفرصة، ومهنيا كل ما كان عندك الفرصة أنك تدخل بتجربة جديدة. وصدقني أنت اليوم متى ما دخلت بشركة فيها سيستم لحاله حيرفعك لفوق. صح. تمام. هذا الحديث 100%. يعني أنت اليوم بس بدك تحقق المينيموم ريكويرمنت لتدخل على شركة فيها سيستم، والسيستم لحاله حيرفعك لفوق. طيب في عنا مجالات تانية كمان بسام. يعني هذا لا يعني انه الانسان اللي ما عنده القدره انه يتعلم ويكون محترف جدا خليني اقول بالبرامج التقنيه وباللغه الانجليزيه وبالامور الاداريه حيكون خارج المعادله. لا، لانه انت اليوم مثلا في عندك القطاع الزراعي، الامن الغذائي جدا مهم، ونحن دوله تاكل مما تزرع. كنا طبعا مع الاسف اليوم في دمار كبير صحيح بالمحاصيل الزراعية، ولكن يعني في توجه انه نحن نرجع ندعم الزراعة بشكل كبير. فانت اليوم في يمكن شفت ريسنتلي شيء له علاقة بموضوع القمح او بيع القمح اي حدا تشجيع مع بونس اكسترا بونس لحدا يبيع على الدولة 100%. فانت اليوم في عندك القطاع الزراعي قطاع مهم لا يجب ان يهمل. المزارعين واصحاب الاراضي و موضوع تربية الحيوان هو قطاعات مهمة جدا. ممكن العامل البشري كمان يكون عم يستفيد من هاي القطاعات. هيدا عم تحكي البارت اللي ما بدي أقول غير متعلم، البارت اللي هو اللي بيشتغل بإيده. يعني أنت اليوم عم تحكي على القطاع المهني. القطاع المهني ونحن مشهورين فيه. والقطاع المهني يعني أنت اليوم ليش عم تقول غير متعلم؟ ليش أنت اليوم المدارس المهنية هي مدارس جدا كان عندنا معاهد مهنية ومعاهد الكترون نعم 100%. وأصدقائنا اللي طلعوا على ألمانيا بيعرفوا قديش مهمة هذا الموضوع. صح. يعني اليوم هن اشتغلوا أول العالم وأخذوا باسبورات أول العالم. يعني عليك أنت اليوم هاي القطاعات المهنية والحرفية هي من أهم الأمور اللي ممكن تكون موجودة. لما نزلت على سوريا مثلا يعني كان ذكر لي على موضوع أنه وزارة السياحة عم تبحث على المهنيين والحرفيين يلي بيشتغلوا الأمور اليدوية اللي مرتبطة بالثقافة السورية، الموزاييك، والبروكار والأواني الزجاجية. وعم تحاول تعطيهم يعني فرص وأماكن بأماكن سياحية لحتى يرجعوا ينشطوا لنا السياحة. ونحن ما عم نقول إنه البلد كلها بدها تكون علماء ذرة وإداريين وكله بيحكي 4-5 لغات وكله بيحكي. نحن بدنا نتكامل. بس أنت اليوم وين ما كنت بدك تطور حالك. كنت بالمجال الزراعي بدك تطور حالك بالمجال الزراعي، كنت بالمجال الحرفي بدك تحاول تطور حالك بالمجال الحرفي، ترفع من الكواليتي تبعك.
لأنه اليوم صار في عندك أنت اليوم حرفيا كنت تطلع قطع تبيعها للسوق المحلي. اليوم رح يجيك عالم من والسوق برا المحلي مع الأسف قدرته الشرائية أقل. محدودة. اليوم حيكون عندك القدرة أنك تصدر لكل أنحاء العالم، ومع وجود الأونلاين ستورز اللي هي المحل يعني الأسواق الإلكترونية ممكن تكون عم تبيع لأمريكا، لكندا، لإيطاليا، لإسبانيا. فبالتالي بس الستاندرد تبعك ما حيكون مثل اللوكال ماركت. بدك تحاول تشوف كيف فيني أطلع الحرفة المتكتكة، الكواليتي اللي بتضاين، اللي بترفع راسنا لما نكتب عليها صنع في سوريا. صنع في سوريا. الإنسان السوري صنع في سوريا. الموظفين اللي كانوا بالمبدأ عم نحكي نحن قبل الثورة، ولما كانت اليوم سوريا موجودة على الخريطة بالنسبة لبقية الأشغال وبقية القطاعات، السوري كان اليوم معروف بقديش اليوم كوميتد، قديش الكوميتمنت عنده عالية. حتى لما اليوم طلع لبرا، لما طلعنا وسافرنا وكان في عنا هجرة خارج سوريا، أثبت جودته برا. أنا بعرف اليوم شخص معين ترك بيشتغل ب FMCG، ترك هيدا الشركة، رجع على سوريا، عمل معمل أو خط إنتاج، وصار بالعكس يصدر للمكان اللي كان أوريدي عم يشتغل فيه، وغزا السوق بطريقة أو بأخرى. أنت اليوم بتشجع السوريين اللي طلعوا لبرا ونجحوا أنهم يعملوا نفس الشيء؟ 100%. يعني اليوم بس مو مباشرة، يعني أنت اليوم بس الدولة تكون قادرة على تقديم الخدمات الأساسية مما يجعل تكاليف الإنتاج معقولة. أنا ليش بدي أضل يعني حابس حالي بالسياق السوري؟ أنا اليوم لازم إني أفتح أسواق التصدير. صحيح. هلأ أنا بدي خالفك جزئيا، أنت حكيت على التجربة التركية. ايه اوكي تمام. خليني ارجع لك، بليز خالفني. خليني ارجع لك على التجربه التركيه، لأن على دور الدوله مع المصنع التركي. بعتقد رح تحكي انه انا اشتغلت فتره منيحه بموضوع FMCG وتعاملت مع المصنعين الاتراك. يا اخي الكريم، الدوله انت اليوم صح. ما بتروح ولا على معرض عالمي ما في غير في تركيا. انا رحت على معارض في امريكا، رحت على معارض في المانيا، رحت على معارض في اسيا. بكل مكان بتروحوا، في دبي بالجلف فود الجناح التركي دائما متميز ومدعوم من الدولة. والجناح التركي، الدولة التركية بتغطي أكثر من 80 ل 90% من تكاليف العالم يلي موجودة في الجناح التركي. أي شيء يتم تصديره برات تركيا يعفى من الضرائب، وبالتالي في تسهيلات للتصدير، لأنه يعني الأسواق الخارجية هي اللي عم تدخل العملة الصعبة إلى صحيح. البلد. ما كتير بوافق معك إنه ما قدروا يتعاملوا مع الأسواق. أنت يعني أنا بشوف إغراء، يعني بزمان الرواء السياسي بين تركيا وبين المنطقة المحيطة، الأسواق مغرقة بالمنتجات التركية. صحيح. يعني الأسواق العراقية، الأسواق السعودية، الأسواق الإماراتية، المنتج التركي بكل مكان. بعتقد كان شيء له علاقة بقديشهم هن ساتسفايد أصلاً وشبعانين من موضوع إنه أنا قدران. ومثل ما قلت أنت اليوم الدولة قديش عم تقدم لهم هيدا المساعدات على إنه صدروا وانت معفي وفي لك كاش باك، وانا فيني اليوم ساعدك. انت اليوم عم بتفوت لي مثل ما بيقولوا عملة صعبة. قد ايه بدنا 5 سنين؟ ما فيني اعطي سنة، يعني ليك ما بقدر اعطي رقم لانه انا مالي مختص، بس انا فيني اقول لك مايلستونز. يعني انا اليوم لحتى اقدر ارجع اصنع وصدر، بداية انا بدي تكون التكاليف التشغيلية عندي معقولة جدا. صحيح. وبالتالي الدولة لازم تأمن لي الانفراستراكشر والتسهيلات اللازمة. أنا ما لازم أعاني بالكهرباء، ما لازم أعاني بالفيول، ما لازم أعاني بالإنترنت، ما لازم أعاني باستيراد المواد الأولية، ما لازم أحكي الهمون. هدول شغلات لازم تكونوا يعني 1 2 3 تمشي. صحيح. 2 لازم يكون عندي القدرة على تحديث الماشينريز اللي عندي، يعني تطويرها، وبالتالي أنا بحاجة لمجموعة من التسهيلات المالية تقدم لي إياها الدولة، أو أنا أطلع الفلوس من تحت البلاطة. 3 لازم أكون قادر على تأهيل العمال اللي عندي، لحتى هن صرنا متعودين على سيستم معين. لا، اليوم لازم يكون كثير مهمة هيدا يعني تتفتح مداركهم، إن كانوا العمال المهنيين أو الإداريين أو صحيح. الاقتصاديين. 4 شيء، الدولة لازم تبلش تشتغل على صنع في سوريا، نعمل ريبراندينج للمنتجات السورية من أول وجديد لحتى نقدمها بشيء يعني يلقى القبول. 5 شيء، نلاقي الشركاء الصح يلي برا.
لهيك أنا بدي أرجع لموضوع المستثمر الأجنبي لما طرحته أنا أول مرة، أنه أنت تجيب مستثمر موجود برا مثلا موجود في الإمارات العربية المتحدة يستثمر معك بالمصنع تبعك اللي موجود داخل البلد، هو ما عنده النو هاو بصناعة الدهانات أو بصناعة المنظفات أو بصناعة الغذائيات، ولكن هو عنده الكونكشن في الإمارات العربية المتحدة. ممكن هذا نفس المستثمر إذا أنت عم تصنع مواد العلاقة بالأعمار يدخلك على شركة أعمار، يدخلك على شركة دماك، يدخلك على نخيل أو أي حدا من الشركات الكبيرة. صحيح. تمام. ممكن إذا هو بالإف ام سي جي يدخلك على كارفور، يدخلك على الجمعيات، يدخلك using his power. لهيك يعني بدنا نشوف الوين وين بالشراكات اللي بنساويها. موضوع التأهيل وتطوير وتدريب الكوادر السورية اللي اليوم موجودة إلى دور فيها الدولة رح يكون برأيك؟ إن كانت الإدارية ولا المهنية؟ هلأ لك الدولة ما حتجي لعند المصانع وتدرب لهم كوادرهم. طيب الدولة إلى دورها بالقواعد. يعني أنا اليوم الدولة إلى دورها أنه تطور نظم التعليم. اليوم نظم التعليم المدرسي ما تعود الخشبية المتجمدة مثل الأول، نظم التعليم الجامعي، وبالتالي هي الدولة دورها أنه تطلع لك الموظف الفريش جراجويت متفتح الأفق، مو عم يحفظ بصم وطالع وما عرفان الله وين حاطه. ولكن الدولة كمان الدور أن هي تأهل العاملين عندها في الوزارات والإدارات ويكونوا متفتحين وقادرين لفهم المبادرات اللي عم تجي من برا. كتير مهمة الدولة لها دور كتير مهم أنه تطلع التشريعات اللي تتلائم مع حرية التجارة العالمية ومع تسهيل تصدير المنتجات السورية. ولكن على صعيد الشركات الخاصة كمان نحن كحجي بدك تحرك لحالك. يعني دائما نحن في عندك المقولة بيقول لك طب بركي دربت هون وراحوا قال له بلكي دربت هون وضلوا، بركي ما دربت هون وضلوا. يعني انه يتدربوا ويروح لعند مكان تاني مؤهل احسن انك تخليه هو ماله efficient ماله كفو ويضل عندك بوشك. اتسفات بالاخير هذا يعني اليوم فات بحجم بجسم الشركة. بالنهاية يعني مثل ما انت نحن ثقافة تطوير الموظفين اللي عنا هي ما رفاهية. صحيح. الموظف اللي عنا من حقه انه يكون على الاقل سنويا في عنده برنامج او برنامجين تدريبيين مش شكليات، ولكن هنن انا بشوف هذا اللي عم يشتغل بالمستودعات شو المواصفات اللي لازم تكون موجودة عنده، شو المواصفات يلي هو حاليا موجودة عنده. بنعمل شيء اسمه جاب اناليسز ونقول هذا الزلمة بحاجة للتدريب 1 2 3، بنعمل له هذا البرنامج التدريبي. صحيح. وبنعطيه انسنتيفز لحتى ياخده بشكل جدي، وبالتالي إذا اتطور الموضوع فأنت اليوم عم تطور، كل الشركات عم تطور موظفينها، فأنت عم ترفع من السوية gradually. ما فيني زدت المسؤولية كلها على الدولة ورح تشتغل الغيرة. يعني اليوم بين الشركات رح تشتغل، حتى لو شركة الحجي، حتى لو اليوم ما انه معود، اليوم انك تقويه بالبيهيفير الكومبتنسي تبعه والتكنيكال كومبتنسي تبعه، اليوم عم ترفع من سوية شركتك، وبنفس الوقت رح يغاروا منك بقية الشركات. يعني اليوم رح يحذوا حذوك بقية الشركات وتشوفوا يمكن عن جد ما بلومن. تعرف دائما بقولها وانت ما وافقتني فيها بوحدة من قعداتنا، انه اخي في قطعة صارت بسوريا، في قطعة 14 سنة. انا اختي اليوم مديرة ببنك من البنوك اللي موجودة بسوريا، من اللي تغير اسمهم حديثا وانباعوا، صار لها فترة طويلة. انا سألتها سؤال مرة، قلت لها اليوم انتوا اذا بدكم تفتحوا برانش جديد رح ترفعوا حدا من الموجودين ولا رح تجيبوا حدا من برا؟ اليوم اذا بدكم، ما جاوبتني لأنه عرفت أنه ما رح تقدر تجاوب كتير بهيك مزبوط أو بأصول، لأنه أنت اليوم هي ما بدها تظلم كمية من الموظفين اللي موجودين اللي ممكن يكونوا مؤهلين يكونوا. ولكن أنا في حدا سوري برا كان ماشي بالفترة الماضية على تواصل مع واتصال مع كل شيء جديد بما يتعلق بالبانكينج، قادر اليوم يجي ويعلم لي ويزبط لي ويكون في عندي سكسسرز وانا اجي ارفع مسويتهم. اليوم كانت بالزمانات بال2010 نجيب اكسباتس لبنانية واردنية. صح. اليوم نحن الاكسباتس. صح. اليوم السوريين هن الاكسباتس. انت اليوم بتجيب سوري الماني، سوري سويدي، سوري بالامارات، سوري جاي عنده هيدا الفرصة انه يعلم ويطور ويبني. طيب هون أنا بس يعني أنا موافق معك بسام من حيث المبدأ، بس لازم ما توافق. يعني لا، في محل لازم تطلع لي فيه. لازم أطلع لك فيه سنجة عرض.
بيهمني السوري اللي يرجع يكون راجع مو بس لهو يشتغل، لا بده يعلم، لأنه هاي المنتاليتي تبعنا. يعني أنت تكون single point of failure. أنا بسام أنا يا لطيف. آه. هيدا سنجل بوينت اوف فيلير فظيعه. أنا بسام أنا أحسن واحد بيشتغل بالتليكومينيكيشن، بدي أنزل على سوريا، بس أنا ما بدي أشارك أعلم اللي حوالي، لأنه أنا لا أريد أن أكون قابل للاستبدال. هاي خطيرة جدا. يا لطيف. أنا اليوم بدي أجيبه لبسام، ولكن نحن في حدا وصلنا لهون غير هيدا عدم قابل للاستبدال؟ أنا بس هي موجودة عند الكل، مو عند الكل بس موجودة عند كتير سوريين، أنا بشوفها كل يوم. مو بس سوريين، عند كل البشرية. هي هيومن نيتشر، طبيعة إنسانية. أنا بدي أجيب حدا من برا، بدي أجيبه أعطيه اللي بده إياه، ولكن بالمقابل هو بده يرفع لي سوية كل الموجودين، بده يعلم. ما بده يكون نقطة الفشل الوحيدة غير قابلة للاستبدال. أنا دائما بحكي عن هذا المثال بسام، في سندروم بسموه الكوكي لوكر. أوكي. هذا الشخص اللي ما بده يشارك شيء مع اللي حواليه. تذكر لما كنا أولاد إذا اشترينا كيس الأوريو تبع الكوكيز وأنا ما بدي شاركه مع حدا، بمسكهم كلياتهم بالحسن واحد وبحطهم وتفضل شارك معي. تمام. هيك نحن بيصير معنا مع الكفاءات، بينزل بده يضل هو الوحيد الذي يعلم، وبده ياخذ الراتب الكبير وما بده يعلم اللي حواليه. هيك ما بنكون استفيد من شيء. أنا معك إنه نجيب خبرات من الخارج والأولوية للسوريين، بس هذا من ضمن الKPI تبعه، من ضمن الأهداف الأساسية تبعه، بده يعلم، إنه يعلم ويطلع نسخ مثله وأحسن منه. رسالتك للمستثمرين أخيرة نختم فيها هالقعدة الظريفة. مستثمرين مين؟ السوريين ولا الأجانب؟ ما تفرق. لا بدنا نحسن نفرق، لأنه خلص منبلش معناتها بالأجنبي وبنختم بالسوري. طيب رسالتي للمستثمر الأجنبي، أنت مرحب فيك، الشعب السوري حاببكم، بتفهم أنه أنتوا عم تنتظروا الأمان يكون بمستوى جيد، بتفهم أنه تكونوا عم تنتظروا القوانين والتشريعات، ولكن خلوا عيونكم على البلد، الفرص اللي فيها جدا مهمة، وانتبهوا دائما تلاقوا الشريك الصح داخل البلد. والمستثمر السوري شو بتقول له؟ المستثمر السوري بقى هون فيني فوت ايموشنال أكتر. ايه ما ضروري. يعني المستثمر السوري يعني هذا البلد بلدنا. يعني اليوم أنت ما فيك تقول أنا ريسك أفرس وبعيد عن الشر وغني له، لا، هاي البلد بلدنا، ونحن يعني في لحق ودين برقبتنا، وبالتالي شو فيك تقدم ولو بزنس صغير، شو فيك ترجع من الأوبريشن تبعك على سوريا، تفيد فيه الاقتصاد الوطني، تفيد فيه الشباب اللي قاعدة وعم تحاول أنه تلاقي فرص عمل، تساهم برجعتنا للمكان اللي فعلا نحن بنستحقه. بالله عليك ما تتأخر. أنا رح أقول شيء، يمكن الفرق بيني وبينك إنه أنت بحياتك انتربرونور، ما كنت موظف، عندك شغلك وعملك. أنا يمكن 70-80% كان من حياتي اللي أنا أوريدي موجود فيها أنا موظف. نيالك ما بتعرف زنيالي ولا لا. ما بتعرف زنيالي ولا لا. بروز اند كونز مثل ما بيقولوا يعني. بس يمكن أنا الشيء اللي بدي أقوله اليوم بدي وجهه للموظفين السوريين اللي هن اليوم موجودين بمراكز عالية برا سوريا وعم يشتغلوا بأهم الشركات. كمان خلوا عينكم على سوريا. كمان اليوم إلكن مثل مو الشركات في إلى CSR اللي هي Social Corporate Responsibility، أنتوا اليوم عندكم Social Personal Responsibility اللي هي اليوم لازم يكون إلكن دور بإنكم ترفعوا سوية إخوانكم السوريين اللي موجودين. تقدروا قد ما بتقدروا تعلموا علموا، إذا أجتكم الفرصة انزلوا بس ما تشوفوا حالكم، انزلوا وكونوا دايما humble و down to earth. وانتوا نازلين اليوم لتعلمون هدول إخواتكم وأهلكم، هدول ضلوا بفترة كتير صعبة وكان قوتهم اليومي صعب انه ينجاب. وانا هون بدي اضيف شغله بس حتى ما يحسوا اهل الداخل بالظلم، وبدهم يتعلموا من اهل الداخل. يعني انت قد ما كان عندك علم واكسبوجر جايبه معك من برا، انا شو بيعرفني بالكالتشر السورية خلال 14 سنة، قاعد داخل البلد في عنده يعني دخليج وتفاصيل هو الوحيد اللي بيعرفها، فاثنين بدهم يتكاملوا مع بعض. انت رجع وعندك سوشيال ريسبونسبيلتي بدك تعلمه، وهداك كمان يعني هذا جاي يكملني فكمان بده يعني يشارك معه التجربة،
وهيك بنرتفع مع بعضنا البعض. يعطيك العافية حجي. الله يعافيك يا بيسو. كتير حلوة القعدة كانت. وأنا سعيد جدا أني طلعت معك بأكثر من بث لايف، واليوم بث مباشر. ونحن يا جماعة الخير التقينا أنا وبسام لأول مرة بعد تقريبا 32 سنة. أكثر من 32، بس هو ما بده يكبرنا. مظبوط يعني 32 سنة وشهر ونص تقريبا. ومع هيك القلب على القلب أحلى جار والله، جار الرضا حبيب القلب. وأي حدا، أي مستثمر، حنعملكم بونس هلا، أي مستثمر عربي بينزل على سوريا بنعمل له جولة سياحية أنا وبسام بحي الإيمرية. ضرورية جدا، ضرورية جدا، من أحلى الحارات، لأنه ما بتندموا صدقونا. يعطيك العافية. يعطيك العافية. شكرا بسام.